السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرح اليوم إذا معي فيديو لابتوب أبغى أخليه أسرع وأخليه أفضل. فمثلا عندي رامات 2 جيجا 4 جيجا 6 جيجا، تقدر تغيرها، تقدر تخليها 8، تقدر تخليها 16. فشرح اليوم بدون ما تفك اللابتوب، بدون ما توديه عند محل، كيف موقع كذا بديكم إياه يقول لك كم يقدر لابتوبك يستحمل، فأنت بعدين تقدر تعرف كم لابتوبك يستحمل وتقدر تحط رامات أعلى، تحطها 8 ولا 16. هذا الموقع يوريك نوع الرام، فما عاد يحتاج تفك اللابتوب ولا شيء، نوع الرام يوريك ايش كم لابتوبك يقدر يستحمل اعلى شيء. فاذا عرفت خلاص هذا الشيئين تقدر تشتري اونلاين وتقدر تركبه بنفسك. نشوف الموقع. شوفوا هذا هو الموقع، احط لكم ان شاء الله رابط اسفل الفيديو. اول ما تفكوا يجيك هذه الواجهه، تضغط على اجري هنا، هذا الخيار تحط صح عليه وتضغط سكان كمبيوتر. بعد ما تسوي سكان كمبيوتر راح تنتظر شويه، راح يتحمل هنا شيء لو لاحظت، راح تنتظر لين يكمل وتنزله وتفكه. لاحظ انه كمل، نفكه، راح يجيك ان توافق كذا سوي نعم، راح يفك لك واجهة جديدة على الموقع، تنتظر لين يكمل. لاحظ انه فك لنا، بس انتظر يجي هنا كمان خير. ايوه هنا لاحظ انه قال لك المساحة عندي كم؟ 6 جيجا. الرامات اللي عندي كلها مجموعة 6 جيجا، وهنا يقول لك الميموريات اللي عندي والرامات، عندي واحد 4 جيجا والثاني 2 جيجا، فصار مجموع من الاثنين كم؟ 6 جيجا. انا كم طيب جهازي يقدر يتحمل؟ جهازي هنا قال لك ماكسيموم ميموري يقدر يتحمل 8 جيجا. راح كتب هنا 8 جيجا جهازي يقدر يتحمل، وهنا كاتب لك انه رامات ريموفابل، يعني بدك تطلعها ريموفابل. وهذا كان شرح اليوم. لاحظ انه هنا كمان بدك تشتري رامات من عندهم، اشكال وانواع، وبدك تشتري عادي من برا اونلاين من اي مكان. وهذا كان شرح اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.